السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، مرحبا بكم في واحد العرض جديد اللي هي 4000 متر و 150 متر، 4150 متر تقريبا، ملكية تبارك الله. كما كتشوفوا راه كلها دايرة بالسور، اللهم بارك. الباب الكبير الاخوان هو هذا. بالنسبة للبعد كتبعد من جديدة تقريبا الاخوان ب 11 كيلومتر، 11 كيلومتر باش بعيدة من جديدة. الدخلة هي هذه الاخوان، تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله تبارك الله. الطابله اللهم بارك، مولاك يعاود ليا قال لي شوف مخدومة على حقها وطريقه، بغى يسكن فيها ولي ظروف خاصة. الله يسهل على كل مسلم، الله يسهل على اللي غيديها ان شاء الله بحول الله على بركة الله. علمنا الاخوان كاينه هاد بلاصة ديال الدجاج كما كتشوفوا تبارك الله مخدومة على حقها وطريقه ما شاء الله. بالنسبة للدورة داخل ليها، وبالنسبة للماء راه داير ال branchement باش يدخل الاخر الماء ديال l'ONEP للدار. كراج ديال الطوموبيلات يدخل جوج طوموبيلات تبارك الله كبير، يدخل جوج طوموبيلات. مع اتساع هذا طابله كبيرة اللهم بارك. هاد الساحة اللي قدام الدخلة ديال الدار. بالنسبة للفيرما ديالنا دايرة بالسور كلها على 3 متر ومتر ونص ديال السياج galvanisé تبارك الله. الخدمة على حقها وطريقه. وبالنسبة للسيبري داير ليها كلها، والروبينيات ديال الماء تقريبا 20 متر كتلقى روبيني، كلها دايرة بالسور، كل 20 متر 22 متر كتلقى روبيني، كلها دايرة بالروبينيات حتى الباب اللهم بارك. مولاها بغى يكملها حيت مازال فيها شوية الاصلاح. شنو الاصلاح اللي غادي نقول لكم اللي مازال فيها؟ كما شفتوا هاد الدخلة هذه غادية حتى البرغوله، ممكن تمشي بالطوموبيل حتى البرغوله. هاد البلاصة هذه كلها كان غادي يديرها gazon حيت جاب التراب مزيان على حساب ال gazon الى اخره. البلاصة كلها لا في الوسط من الدخلة ولا الجناب. شوف تبارك الله غير السمك fosse septique خارقة الحمد لله. قال لك ما عمر ما تعمر الحمد لله. ما بعدها من جهة الفيلا دايرة قريبه للباب. بالنسبة شوف هي 50 سنين فوقتاش ما عمرت الانسان قريبه للباب باش اللي غادي يدخل يخويها ويخرج، وحتى على حسب الريحة على بزاف الحوايج. fosse septique ملي كتسد ما عمر شي ريحه غادي تعطى. بالنسبة للبيرغولا هي هذه 7 متر على 3 كما كتشوفوا انت بالكبس ديالو كلشي. شنو اللي كيخصك مولاي؟ الصباغه ديالها وعلى حساب الزليج اللي غدير على ذوقك انت. la piscine تبارك الله مولا خادمو، بلاصة ال vidange، بلاصة les pompes. في الطول 11 متر على 6، 11 متر على 6. بالنسبة للغرق اللي 80 تقريبا متر تقريبا قل شي حاجة، وهنا كتجي كيغرق 2 متر و80 سنتيم. كيخصك مولاي الزليج ديال الاخر ديال la piscine. Donc كما قلت لكم الزليج ديال البرغوله والزليج ديال la piscine ب la pompe ديالو. هاد البلاصة اللي مخلي هذه كلها راه غادي يديرها gazon، هذه هي الافكار ديالو. ودار هاد البلاصة ديال الاخر ديال ال passage. هادشي كلشي غادي يتجمع، كلشي غادي يولي هنا كلها gazon. والفيلا ديالنا تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة للريدوات راه غير provisoire، حيت دار تما كاينه الالومنيوم. L'inox باش يكون كيشوف la piscine directe. نكمل لكم كلشي الحمد لله. الصور كما كتشوفوا. ما شاء الله كما قلت لكم راه 2 متر في العلو. نقرب لكم السيناج تبارك الله فين واصل. 2 متر عاد متر ونص ديال galvanisé، ال sillage galvanisé ما عمر ما يتصدى سبحان الله العظيم. الحمد لله. ال château كاين داك ال local ديال على حسب la pompe ديال البير تحت، كاين chambre الفوق بيت ديال les matériels الى اخره، وال château الفوق دير ليه حتى السلوم ديالو الدريجات حتى لل château الفوق. البير الاخوان كاين هو هذا البير، الماء موجود الحمد لله. ديال l'installation ديالو la pompe الفوق باش كيشارجي ال château الفوق. الجهة ديال اليسرى ديال الفيلا ديالنا الحمد لله. اخوان راه خصني نزرب شوية على ود باش ما نعطلكمش، باش ما نتعطلش نطول في الفيديو بزاف. هذه الجهة الوراء. بالنسبة للمساحه اللي مبنية 100 متر الفوق وشي 90 متر الفوق، donc بحال 190 متر اللي مبنية. بالنسبة للجيران حداك، المسجد حداك قريب ليك، جات على الكودرون على ال chantier كما قلت لكم شي 11 كيلومتر من جديدة. جميع المرافق حداك، وكاين حداك تقريبا فيلات فيرمات كلشي الحمد لله حداك. اي حاجة قلبتي عليها في المنطقة هذه كاينه، pharmacien، القهاوي، الحوانات، السدورات، الهريات، اي حاجة الحمد لله. الجهة اليمنى ديال الفيلا. على بركة الله الاخوان غندخلوا. الطابله اللي داير الفيلا شو شحال من درجه، عاد الدرجة ديال الدخلة ديال الدار، donc داير ليها الطابله كبيرة تبارك الله. الدخلة بالنسبة للباب، هنا خلاها مفتوح صالونات، صالون كبير كما قلت لكم. هاد الريدوات غير provisoire كيتحيدوا يديروا ديك الساعتين ديك ال coulisse على ود الشوفه la piscine. حمام، بالنسبة للارض راه كلها رخام، كلها رخام بحال التحت بحال الفوق. هذا chambre الاول اللي كيخصكم الاخوان، كيخصهم l'enduit والصباغه في الحيط، هادشي اللي كيخص في الفيلا. مطبخ كبير، عندك الباب اللي كيخرج من الجهة اليمنى ديال الفيلا، plafond les espaces. غتجيب potager هنا داير كلشي les installations ديال زين، l'installation ديال الماء، الضوء، الويفي، كاميرات. حمام ثاني تحت الاخوان راه فيها chambre وصالون كبير وجوج حمامات ومطبخ. على بركة الله. ال chambre الثاني بلاصة les placards. ال chambre الثالث كذلك بلاصة les placards. جميع les installations كاينين، كلهم سراجم électriques كلهم. حمام، ال chambre الرابع كذلك ب les placards ديالو. هذا ال chambre الخامس كلهم فيهم les placards. كاين التراس ما شاء الله. كما قلت لكم تبارك الله حداك غير الفيلات، اللهم بارك. القدرون على ال chantier. السطح هو هذا، ترى اللهم بارك. فيلا فيرما مخدومة على حقها وطريقه ما شاء الله. la vue تبارك الله، الرؤية جميلة وجات طالعه. كلشي حداك، كلشي قريب لك الحمد لله. Station ديال الطاقة الشمسية وديال الغاز. معلم. الغاز والطاقة الشمسية des des installations للدار. هكاك مزيان. وبالنسبة les installations ديال الطاقة الشمسية وديال الغاز كلشي راه دايز للدار. الطاقة الشمسية الفوق اللي بغيتي ديرها، les installations ديالها كلها دايزين، ما بغيتيش تخدم الضو ديال الدولة، داكشي الاختيار ديالك. وبالنسبة لل chauffe-eau كذلك على حسب الغاز كلشي للدار. يلا تبارك الله عليكم الاخوان، اللي بغى يشوفها يتصل بيا 0673 42 61 91. يلا تبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.